ولا ينفعكم إذ تندمون ولكل نبأ مستقر وسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. ثم رمت بطرفها نحو الأنصار فقالت يا معشر النقيبة وأعضاد الملة وحضنة الإسلام، ما هذه الغميزة في حقي والسنة عن غلامتي، أي تنامون عن غلامتي والسنة عن غلامتي. أما كان رسول الله يا يما قمت للباب حسبالي. الله أكبر. يما قمت للباب عبالي انت رديتي. يما قمت للباب حسبالي يتمنى أدار من الدفن ردوا علي. يا يما دار من الدفن